السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم أعزائي في قناتكم فيديو استفيدي من جديد. أتمنى أن تكونوا بألف خير وصحة وعافية إن شاء الله. اليوم سوف أقدم لكم وصفة رائعة جدا لتطويل الشعر في وقت قياسي. هذه الوصفة تقدم لكم الطول المثالي للشعر الذي طالما حلمتم به. طبعا الشعر الطويل هو حلم كل امرأة، وما أجمل الشعر الطويل والشعر القوي في نفس الوقت. هذه الوصفة أيضا تمنحكم شعر حريري، لأنها تقوم بترطيب الشعر من الأعماق، تقوم بتقويته، تقوم بتطويله. سنعتمد في هذه الوصفة على مكونان سهلان جدا متواجدان في كل بيت. سأقدم لكم الآن هذان المكونان. أول مكون في هذه الوصفة هو البصل. نعم، البصل المكون المثالي لتطويل وتقوية وإنبات الشعر. يعني البصل له فوائد مدهشة، فهو يقوم بإنبات الشعر، يقوم بتجديده، بتقويته، بإزالة الأطراف المتقصفة، ويقوم بتطويل الشعر بصفة سريعة جدا. كلكم وأغلبكم جرب الوصفات التي أضعها في القناة لتطويل الشعر بالبصل، وأعطتكم نتائج رائعة جدا. بالنسبة للمكون الثاني في هذه الوصفة وهو الفازلين. الفازلين هو رائع لكل الجسم من رأسك حتى قدمين، فهو مفيد لبشرة الوجه، لبشرة الجسم، وأيضا للشعر. سبق لي أن وضعت وصفة الفازلين لتطويل الشعر، وأصلا هذه الوصفة مشهورة جدا جدا في اليوتيوب، وهناك وصفات عديدة في الفازلين لتطويل الشعر. فهنا عندما سندمج الفازلين مع البصل لدينا قوة هائلة ومدهشة لتطويل الشعر في وقت قياسي. يعني حتى إذا كان شعرك كسول جدا لا يطول أبدا فلا تخافي، هذه الوصفة لديها الحل. الآن سنرى ما هي طريقة هذه الوصفة، وقبل أن نرى الطريقة لا تنسوا وضع لايك لهذا الفيديو إذا أعجبكم، لتشجيعنا على إعطائكم المزيد من الوصفات الطبيعية الاقتصادية والمجربة والفعالة. الآن بالنسبة للطريقة، ما سنفعله أولا هو أننا سنغسل البصل، سنجردها من القشور، وبعد ذلك سنقوم بتقسيمها أو تقطيعها إلى قطع متوسطة كما أردتم، يعني متوسطة أو صغيرة، لأننا سنقوم بطحنها. إذا كانت الطحانة قوية قسموها إلى قطع كبيرة، إذا كانت مطحنة تخافون من أن تخرب فقوموا بتقطيعها إلى قطع صغيرة جدا. يمكنكم أيضا دقها بالهون، فأنتم لكم الخيار في هذا. بعد تقطيع البصل نقوم بوضعها في المطحنة لطحنها، ونقوم بوضع القليل فقط، القليل من الماء فقط، ملعقة كبيرة أو ملعقتين، حتى نساعد المطحنة على طحن البصل بطريقة جيدة. وبعد ذلك نقوم بطحن البصل جيدا جيدا حتى نقوم باستخراج ماء البصل الذي سوف نقوم باستخدامه في هذه الوصفة. بعد طحن البصل كما ترون نقوم بأخذ قدر، ونقوم بأخذ مصفاة ونصفي أو فلتر، ونقوم بتصفية البصل واستخراج مائه. نقوم بتصفيته شيئا فشيئا، ونحرص على أن لا تنزل قطع البصل أبدا. يعني تأكدوا من أن الفلتر لديه ثقوب صغيرة جدا، لأنه إذا نزلت قطع البصل فهناك احتمالية على أن تفسد الوصفة بصفة كبيرة جدا وبسرعة. فاحرصوا على أن تنزلوا فقط ماء البصل بهذه الطريقة، ونقوم بالضغط قليلا حتى نخرج كل ذلك الماء، وهكذا تكون النتيجة. والماء يكون لونه كأنه بنفسجي، يعني مائل إلى البنفسجي، يعني لون جميل جدا. وطبعا الوصفة تحتوي على رائحة البصل، والماء يحتوي على رائحة البصل، لأننا قمنا باستخلاص خلاصة ماء البصل. وهذه هي النتيجة التي سنحصل عليها. بعد ذلك سوف نأخذ 3 ملاعق كبيرة ممتلئة من الفازلين. هنا يعني بالنسبة لي هذه الكمية التي لدي، علبة فازلين تعادل 3 ملاعق كبيرة من الفازلين، لكن إذا هناك من يشتري كيلو من الفازلين فالمهم أضيف 3 ملاعق كبيرة ممتلئة من الفازلين إلى البصل. وكيف سوف ندمج الفازلين مع البصل؟ نضعه في حمام
مريم، وهذا الأمر ضروري جدا. قبل استخدام هذه الوصفة قوموا بتذويبها في حمام مريم. حمام مريم سهل جدا، تأخذون كسرونة وتضعون فيها مقدار من الماء، وبعد ذلك تضعونها على النار وتضعوا عليها يعني طبق أو أي شيء يكون من الزجاج القابل للتعرض لدرجة حرارة كبيرة، يعني نفس الزجاج الذي تضعونه في الميكروويف. تأكدوا من أنه قابل للحرارة الكبيرة، لأنه إذا كان غير قابل للحرارة بالطبع سوف ينكسر، فتأكدوا من هذا. حصلت لي مرة من المرات. بعد ذلك نقوم بتحريك الفازلين من حين إلى آخر مع ماء البصل جيدا فجيدا كما ترون. مع مرور الوقت يعني يأخذ ذلك 5 دقائق وليس أكثر من هذا، أو أقل من 5 دقائق، أنا لم أحسب بصراحة. وتستمرون بالتحريك من حين إلى آخر حتى ترون أن الفازلين قد ذابت تماما في ماء البصل. بعد ذلك تقومون بإطفاء النار. بعد ذلك نضعها في قدر زجاجي آخر، يعني يكون لديه غطاء، لأننا بعد استخدامها المرة الأولى سنقوم بوضعها في الثلاجة. هذه الكمية سوف تكفيكم لمدة أسبوع، يعني تحتاجون عملها من أسبوع إلى أسبوع ووضعها في الثلاجة. وبعد ذلك يعني بعد وضعها في هذا القدر نقوم بخلطها مرة أخرى جيدا حتى نرى أن الفازلين قد اندمج مع ماء البصل جيدا. وبعد ذلك نقوم باستخدامها مباشرة وهي هكذا، يعني وهي سائلة. بالنسبة لطريقة الاستخدام فهي سهلة جدا، يعني نقسم الشعر إلى 4 أقسام. نقسم رأسنا أو شعرنا إلى 4 أقسام من الجبهة حتى آخر الشعر، ونأخذ من هذه الوصفة ونقوم بدهنها بين أصابع يدنا. إذا لم تريدوا يعني رائحة البصل في أصابعكم يمكنكم ارتداء قفازات كما أفعل أنا. وبعد ذلك تقومون بوضعها في ذلك المكان في فروة الشعر، وفي كل قطعة في كل جزء من أجزاء الشعر التي قسمتموها تقومون بذلك هذه الوصفة. بعد ذلك تأخذون هذه الوصفة وتضعونها على كل شعركم، يعني من الجذور حتى الأطراف. وعند وضعها على الجذور قوموا بدلك شعركم بأطراف أصابعكم كثيرا، لأننا نحتاج أن تتغلغل هذه الوصفة في جذور الشعر. فقوموا بعمل مساج خفيف جدا. وأصلا عندما تستخدمون هذه الوصفة وهي دافئة، يعني لا تستخدموها وهي جد سخينة، اتركوها حتى تصبح دافئة قليلا. عندما تضعونها فهي تقوم بفتح المسامات في نفس الوقت، وتقوم يعني هذه الوصفة تدخل في أعماق الشعر. وبعد ذلك بعد وضعها على شعركم، إذا كان لديكم شعر دهني يمكنكم فقط الاكتفاء بوضعها على جذور الشعر لأنها هي المهمة. إذا أيضا أردتم ترطيب الشعر يمكنكم وضعها على كامل الشعر. بعد ذلك تقومون بلف شعركم كعكة وتضعون بونيه بلاستيكي. تتركون هذه الوصفة 1 ساعة إلى 2 ساعات على الأكثر وتقومون بغسلها. وتقومون بتكرار هذه الوصفة كل يوم. من الأفضل أن تغسلوا بشامبو يكون خفيف وصالح للاستخدام اليومي. هناك شامبوهات يعني لا يصلح استخدامها إلا أسبوعيا، 2 3 مرات في الأسبوع. وهناك شامبوهات خفيفة وفي الغالب تكون خالية من الصوديوم لوريد يمكنكم استخدامها حتى كل يوم، والشعر يعني لن تفعل شيء قبيح للشعر ولن تجهده أبدا. وقوموا بتكرار هذه الوصفة في الأسبوع الأول كل يوم، وسوف تحصلون على نتيجة رائعة جدا. ويمكنكم متابعة هذه الوصفة بعد ذلك 3 مرات في الأسبوع حتى تحصلون على الطول الذي تريدونه. يعني هناك من تريد حتى الظهر، هناك من تريد حتى المؤخرة، الله أعلم. يعني كل واحدة فينا تحب طول شعر معين، فأنت تبعي هذه الوصفة حتى تحصلي على طول الشعر الذي تريدينه. وهذه الوصفة كما قلت لكم احتفظوا بها في الثلاجة، وكل مرة عندما تريدون استخدامها استخرجوها من الثلاجة. بعد ذلك ضعوها في حمام مريم مرة أخرى واخلطوها بنفس الطريقة، أو فقط خذوا الكمية التي تريدونها، مثلا ملعقة كبيرة تكفيكم لكل شعركم، فخذوا ملعقة كبيرة وسخنوها على حمام مريم وقوموا باستخدامها، والباقي احتفظوا به في الثلاجة، ولكن لا يبقى أكثر من أسبوع. يعني هذه الوصفة تحتفظ بفعاليتها لمدة أسبوع، والكمية التي تبقت بعد أسبوع قوموا برميها لأنها لن تكون مفيدة بعد أسبوع. ولا تضعوها في مكان به درجة رطوبة عالية لأنها سوف تفسد.
وسوف تحصلين على نتيجة رائعة جدا. أصلا بالبصل لوحده، يعني هو لوحده يقوم بتطويل وتقوية الشعر، والفازلين لوحده سوف أضع لكم وصفة الفازلين لتطويل الشعر تحت في صندوق الوصف، هو لوحده يقوم بتطويل الشعر، فما بالكم إذا دمجنا بين المكونين عفوا سوف يعطينا نتيجة رائعة جدا. سوف تلاحظون طول رائع لشعركم، شعركم تغير 180 درجة، سوف يصبح صحي وجميل جدا وقوي، وسوف تذهب الأطراف المتقصفة وسوف يصبح لامع ولا رائع جدا. استخدموا هذه الوصفة واكتبوا النتائج تحت في التعليقات، وأتمنى أن تكون قد فادتكم الوصفة. لا تنسوا الاشتراك في القناة، وأنا أراكم في فيديو وصفة جديدة بإذن الله. في أمان الله.